عليكم، لاباس عليكم بخير صحه لاباس. اليوم ان شاء الله غندير واحد لي كروكيت. هاد لي كروكيت غادي يكونوا بلي بات، هادو لي نوي دونك هادو. وهاد لي كروكيت فريمون انوتي لانهم تيجيو رائعين بزاف عاد وساهلين بزاف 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 بزاف، وتيجيو فريمون لذاذ بزاف اكثر من القياس. دونك نبداو باذن الله. الوغ عندي في الكاسرونه غادي نديرو 20 غرام ديال الزبده، 20 غرام ديال الزبده. غادي نديرو معاها 4 ديال الحليب، غادي نديروهم يذوبوا. دونك 20 غرام ديال الزبده، 4 الحليب، 150 غرام ديال لينوي، 200 غرام ديال الفرomاج مخلط، 200 غرام ديال الفرomاج مخلط. عندي شويه تاع لا شابلور، شويه تاع الدقيق والبيض وشويه تاع الحليب باش نديروهم. وعندي طريفات ديال الفرomاج، انا غنستعمل الفرomاج غوج مرصوات. الوغ دونك غادي ندير الحليب وهذا يسخن، غادي غير دوبلي الزبده، غادي نرمي لي نوي ونخليهم يطيبوا في وسط هذا الحليب، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد من يطيبوا. دونك دابا هانتوما العمليه، هاد الزبده والحليب غادي نديرهم فوق البوطه، غادي غير يسخن لي هذا ديك الزبيده تذوب، وغادي نرمي لي هاد لي بات هادو، غادي نرميهم فوق الحليب ونخليهم يطيبوا، نقص عليهم البوطه ونخليهم يطيبوا ونتلاقاو. دونك هنايا هانتوما انايا لي بات هما بريسك طابو تقريبا. دابا غنزيد عليهم داك الفرomاج، غادي نخلط مزيان حتى يذوبوا. هاد العمليه تقدروا ديروها فوق البوطه ملي يكونوا باقيين تيغليو، المرحله الاخرى ديروها، لكن انا تنفضل نديرها هكذايا حتى حيدتهم من البوطه. دونك خلطوا مزيان حتى يذوب لكم داك الفرomاج. هانتوما شفتوا كيفاش طالق الخيوط. شويه البزاف ثلاثه دونك شويه البزار، الملح راه كاين الفرomاج، درت شويه قبيصه تاع الملح ملي كانوا تيتسلقوا لي بات. دونك عندي هادو لي مول ديال لي كاب كيك ها هما. دونك غادي نهز، نجيب حداكم لو مول، غادي نهز شويه هكذا، وغادي نحط طريف ديال الفرomاج اللي عندكم، شيدار اولا غوج ولا ها هو طريف، ونغطي مازال. نغطي هكذا. دونك انا نزيد معكم وحده ولا جوج، دونك هكذا هكذا سرحوها. دونك ديروا طريفات تاع الفرomاج فوالا، وغطيو داك الطرف تاع الفرomاج سدوه بحال ملي تنبغيو نفوغيو لي كاب كيك. دونك وغادي نخشيها ساعه المكانه في الكونجيلاتور.
وندوزو نكملو لي كروكيت ديالنا ديال لي نون. دونك انا غنكمل وغادي نديهم ساعه المكانه الكونجيلاتور ونتلاقاو. دونك هانتوما انايا من بعد ما كملت دابا غادي نديها للكونجيلاتور. ونصيحه خليوها في الكونجيلاتور تتبغيو تتكونوا غادي تحطوها، فهمتي؟ بغيتو كاع خليوها واحد ساعه ساعه ونص في الكونجيلاتور، من بعد دوزوها في الدقيق وفي البيض وهذا لا شابلور وستفوهم في شي بلاطو، خليوهم في الكونجيلاتور حتى تبغيو تقليوهم هزوهم قليوهم وحطوهم ديريكتومون في الطبله باش يبقاو لكم دافين، باش داك لو فروماج تلدوه دايب. دونك دابا انا غنديها للكونجيلاتور. هنايا من لي كروكيت ديالنا من بعد ما دوزو ساعه المكانه في الكونجيلاتور. دونك غادي نهزهم تنحصل على حاجه بحال هادي. دونك غادي ندوزهم في الدقيق من كاع لي كوتي، وعاد في البيض اللي مخلطاه مع شويه ديال الحليب. فوالا، وعاد في الشابلور. هكذا وغادي نحطهم بسيط. دونك هانتوما راه ساهلين، اذا تقيسوهم بهذا سميتو تترجعوهم تتقلعوا. فوالا هانتوما دونك البيض من كاع الجناب كلشي هكذا، والشابلور هكذا. وغادي نعاود نخشيها دابا في الكونجيلاتور حتى يقرب الفطور. منين نكون تنوجد في الفطور، لان هادو غنقدمهم مع ان فيلي. دونك منين نكون صافي الفطور غادي قرب، غادي جو سيرفير، عاد غادي نبدا نقلي فيهم. هانتوما شفتوا راه دغيا تيتقلعوا لكم. خاص غير لي مول يكونوا من نوع جيد، سينو ديروا ديال السيليكون اولا ديروهم في كويرطات اللي بغيتو، ما يكونش دي مول اللي من دوك اللي تصديو اولا دوك، حاولوا تيفيتيوهم. الا كانوا دي مول مزيانين عندكم دهنوهم بشويه ديال الزيت اولا الزبده باش تيفيتيو انهم يلصقوا لكم مع الفرomاج، مي ما تيلصقوش. سورتو الا كانوا هادو المجلجين ما تيلصقوش، وعندي دوك الكريتا هما ما تيلصقوش فيهم بالكل. دوك اللي بحال لا ماتيير ديال عندهم واحد بحال لا ماتيير ديال تيفال تيكونوا بالكري. دونك انا غنكمل دابا هادو تنحصلوا على دي كروكيت بهذا الشكل. دابا غنكملهم وغنعاود نخشيهم في الكونجيلاتور حتى الساعه ديال باش نبغيو نحضروهم. لي كروكيت ديالنا ديال المكروني هما هادو. فوالا هانتوما شوفوا لي فرomاج كيفاش تيكون فوندو في الوسط، فريمون روعه. تنتمنى انكم تجربوهم بالصحه والراحه.